السلام عليكم أحبائي إخواني في الله في موضوع جديد في قناة إيزوتشيب. قبل البدء بالفيديو نرجو منك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. موقع لوضع العلامات المائية والتعديل على الصور باحترافية كبيرة، هو موقع مشابه لفوتوشوب. هذا الموقع يدعم لنا تنزيل تطبيقه ألا وهو صورة العلامة المائية. تقوم بتنزيل بالضغط على تحميل مجاني، يبدأ تحميله معك مباشرة. تختار وتضغط على أورجستري فيبدأ معك التحميل هنا. مساحته لا تتعدى 34 ميجا بايت. أنا الأيقونة التي تظهر عندك عند تحميله، هذه الأيقونة تظهر عندك، نقوم بالدخول إليها، تضغط next ويبدأ التحميل عندك. أنا قد قمت بتحميله من قبل. هذه أيقونته، نبدأ هذه أيقونته، نقوم بالدخول إليها. هذا برنامج جد رائع. هذه واجهته، نقوم باختيار إما تعديل على صورة أو العديد من الصور، ألبوم أو صورة. نختار صورة، نقوم باختيار الصورة، نختار على سبيل المثال هذه الصورة. نقوم الآن نستطيع وضع العلامة المائية لكي لا أحد يستطيع استعمالها دون أخذ صلاحيات. على فكرة الموقع لا يدعم اللغة العربية، وهذا الشيء السلبي الوحيد الذي به. نقوم بملئها كلها بما تريد بالمعلومات التي يجب عليك ملئها. سأعطي مثالا فقط، يوتيوب على سبيل المثال. هكذا تملئها كلها ثم تضغط على أوكي. ستصبح هذه الصورة ملكا لك لأنها تضع علامة مائية مخفية داخلها. تستطيع كذلك الكتابة عليها. تضغط على تايب تكست لإضافة نص أو على النص، نستطيع تغيير الحجم ومكتوب نفس المتحدث على سبيل المثال كذلك. هكذا نغير اللون، نستطيع جعل هذا هو النص. نستطيع جعله مرئي مخفي، شفافية، درجة الشفافية تتحكم أنت بها، تجعله واضحا مشففا. تستطيع تدويره وتزيد وجعل العديد منه هكذا على صورة لكي تصبح مشفرة خاصة بك. تضغط من مثلا، تضغط أي مكان مع الصورة وتأخذه للمكان الذي تريده. كذلك تستطيع تغيير الخط خاص به هكذا وهكذا. خذ المثال هذا وتدرج اللون الذي تريده. هذا تدرج اللون الذي تريده، أستطيع تغييره مثل ما تريد. مثلها تغيير ما تريد. المهم والمفيد في هذا الموقع، موقع جميل بصراحة. تستطيع كذلك إضافة له هذه العلامات التجارية مثل R أو C أو TM أو ما تريد. تضغط عليه مجالاتها. هذه نستطيع كذلك إضافة الصورة من هنا أو بأعداد وتضيف صورة التي تريدها أنت. أنا لقد قمت بإضافة صور إلى داخله هنا إلى ووتر مارك سامبل. قمت بإدخال 4 أو 5 صور
هناك هاي خاصة باليوتيوب 7 صور، هذه وهذه الثانية الجزئية خالية منها. هنا سأريكم كيف الطريقة في هذا الفيديو. فتختار مثلا مثل هذه، تضغط على الزر وتجي أجعلها شفافة، درجة الشفافية، تدوير وغير ذلك. لعلها ظل، جعلها شفافية ظل. هذه تعريف الأمور تستطيع القيام بها، تستطيع تغييرها، وتجعلها شفافة صغيرا. هذه الأمور نرجع نضغط هكذا، نضغط نقوم بتغيير الصورة، تنصف الصورة التي نضعها بالجزء. هكذا أحبائي نستطيع تغيير الإفكتات، نغير شيء رائعة على سبيل المثال هذا هذه من الإفكتات رائعة مذهلة. هذه تستطيع كذلك كذلك نقوم بإزالة جهة غير مرئية هكذا، مثلا الإنغاز نضغط على أوكي للحفظ. نستطيع كذلك تغيير اللون من أسود وأبيض إلى الألوان. كذلك تستطيع نزع هاي الضبابة يدين مثل كذلك ما يدين شلون بتأكد كذلك تغيير الإطار، جعل الصورة إطار. هذه من الإطارات الرائعة جذابة. اختار ما تريد، كذلك تغير أخرى. هذه من الإطارات الرائعة. لتشخيص وتوضع اللون، ثم كذلك اللون، وتم استخراجها بنجاح. تم استخراجها بأسود. ولرؤية الصورة التي قمنا بها للتأكد من ذلك ولإثبات المصداقية نضغط هنا دوكيمنت
هو ديجيتال فوتو. هاي ماي فوتو. هاي الصورة التي قمنا بإخراجها صنعها منذ قليل. إيزوتيوب، يوتيوب، وهذا. نرجو منك الآن دعمنا المقطع بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام.